أنا المومني أمينة متحف من عام 2011. طبعا كنت موظفة في دائرة الآثار من سنة 1999 وأصبحت أمينة متحف في 2011. أنا من عبين، من عجلون عبين، متزوجة في جرش، يعني بجرش. طبعا احنا في ايام المدرسه كنا نيجي على رحلات على جرش وناخذ انها انطباع يعني كامل عن المدينه الاثريه، كونها مدينه رومانيه، يعني الصبغه الرومانيه فيها هي الصبغه الاكثر يعني، ويعني عندنا خلفيه من ايام المدرسه يعني كموقع اثري مميز. هو كانت الفكرة كوظيفة في الأصل، لكن لما دخلنا مجال الآثار كان مجال ممتع، خصوصا لما تقوم بعملية المشاركة في الحفريات الأثرية، بتعرف قيمة الأثر اللي أو الأوبجكت اللي بتوجده، وكان يعني نوع من الاستمتاع ومعرفة الحضارة الموجودة في المنطقة. أفضل جزء هو المشاركة في البعثات مع البعثات الأجنبية في عملية التنقيب عن الآثار. أول شيء زيادة من ناحية الوظيفة، هي وظيفة أمينة متحف، لكن زيادة المعرفة في قيمة الأثر أو الأثر الذي يوجد أو نوجده أو نجده في الحفريات. ثاني شيء كيفية، يعني صار عندك معلومة إنه كيفية التوثيق، كيفية الحفر، كيفية عمل مربعات، يعني الإشي العملي كان إثراء للمعلومات اللي عندك، يعني من ناحية عن المعلومة الأثرية كيف تستخرج، كيف هي. طبعا يعني هلا صار عندنا ثقافة في اللقاء، يعني في المواقع الأثرية وقيمة الأثر التاريخي وكيفية المحافظة عليه، وذلك يعني كمان هذا مش من مجهود يعني شخصي أو بل من مجهود وزارة السياحة ووزارة الآثار العامة في بعمل برامج توعية للطلاب المدارس، للمجتمع المحلي، ومن ضمنها أنشطة قمنا فيها مع طلاب المدارس، عمل حفريات كيف إنه اللقاء الأثري بينوجد، ويعني زاد يعني اختلفت النظرة كثير، يعني اختلفت النظرة، يعني صار في حب إنهم يحافظوا يعني على التراث، وحريصين على انه يحافظوا على اللقاء الاثريه او شو ويعرفوا قيمته التاريخيه وقيمته الاثريه يعني اول شيء يعني بحب اعمل انه يعني كتيب خاص في متحف اثار جرش، بحيث يفصل كل قطعه ميزتها وقيمتها التاريخية، ويبين أهمية المتحف للزوار، يعني خاص في المتحف فقط، يعني غير يعني في المتحف نفسه، وأهمية وجود المتحف داخل الموقع الأثري بالنسبة للسياح والزائرين وبنطمح إنه كمان نطور في عملية التوعية، في إنه يعني يزيد الاهتمام أكثر في المنطقة الأثرية أكثر بكثير، واستغلال المنطقة الأثرية من الناحية الاقتصادية، يعني من الناحية الاقتصادية بحيث إنها تزيد الدخل الاقتصادي وتشغل ناس أكثر يعني في الموقع الأثري، خصوصا المواطنين المحليين. طبعا عملنا سابقا بالتعاون مع البعثة الإيطالية الدنماركية عفوا، إنه جبنا طلاب، عملنا لهم حفريات وهمية عند المسجد الأموي، وكيف إنه توثيق، عملية التوثيق، وكان عندهم ثقافة، يعني حتى هم استغربوا إنه معقول هيك إحنا بنلاقيهم، هيك بنشوفهم، إحنا بنفكرنا إنه يعني بنلاقيهم على وجه الأرض وخلاص، يعني في إشي بده يكون كامل، أوبجكت كامل، في إشي بده يكون أوبجكت يعني متكسر وبروكن يعني، ففي عنا كمان نذهب للمدارس نفسها، انه برامج توعيه للذهاب الى المدارس، عمل لهم ثقافه تثقيف في اهميه الموقع الاثري ككل، وكيفيه الدخول الى المتحف، ويعني وانه يقرا الواحد الليبل ويفهم شو هو، ويسال، يحاول يسال شو بالنسبه عن الاثار، عن ايش شو بتعني وشو هي. فكان عندنا برامج كثير داخل المدارس، ونجيب المدارس للموقع. أنا في العادة يعني
في العادة في الموقع نفسه بحب أصوره في الصباح، خصوصا في فصول الربيع، فصل الربيع بحب أصور الموقع في فصل الربيع أو فصل الشتاء، كل الفصول، خصوصا في وقت الصباح. تشعر إنه في هيك الموقع هادي، فيه بعطيك يعني كيف بدي احكي، يعني بيكون مميز، يعني مميز من حيث الظلال، الاعمده كيف هي، الموقع يعني اثر ككل بيظهر لك كامل هيك، كانه مدينه صامته يعني الصبح. اما بتمنى انه يعني انا بشجع يعني كثير من المصورين او اللي بحبوا يرسموا، بحبوا يجوا في فتره الصباح او تصوير، انهم يجوا يعني ويصوروا في الموقع، لانه فعلا موقع مميز كمدينه متكامله يعني، يعني بيعطيك الهام وشعور هيك في الراحه يعني. طبعا جرش بعموم، يعني جرش هي موقع متميز بين العاصمه عمان وبين جميع المحافظات. أول شيء من ناحية اقتصادية يؤمها يعني زوار كثير، الموقع الأثري يأتيها زوار كثير من السياح، سواء محليين أو عرب أو أجانب، وهذا يثري الناحية الاقتصادية، يثري خزينة الدولة يعني. ومع توفر يعني، وهي كمنطقة يعني أكثر منطقة يعني سهل الوصول إليها، وسهل إنه أنت يعني تتجول في المدينة من حيث الأمان والأمن والشروحات الموجودة داخل الموقع. وبتصور انه موقع جرش كمدينة متكاملة يعني لازم فيها اهتمام اكثر، هو لازم فيها اهتمام اكثر، في اهتمام هو بس لازم يكون اكثر يعني تدر يعني لتشجيع الزائر من جميع انحاء العالم انهم يزوروها، وهذا يثري الناحية الاقتصادية يعني في خزينة الدولة. ونتمنى انه هي كمدينة يعني مميزة، وإلها يعني رواجها في العالم كله يعني، وكونها يعني تماثل يعني مدينة روما في ناحية المسارح والمواقع الأثرية متكاملة كمدينة متكاملة. يعني وهي راح يعني مدينة متميزة، يعني أكيد متميزة، ولو تستغل مضبوط على الناحية الاقتصادية هي تدر أرباح لخزينة الدولة بشكل هائل. يمكن لأنها صارت البتراء يعني ديزاينها غير عن المواقع الأثرية الأخرى، يعني كونها نبطية يعني، وديزاين الزخرف فيها غير، وكمان فيها هي، وكمان لأنها صارت من عجائب الدنيا السبعة، يعني كمان بدهم يشوفوا كيف يعني هي صارت من عجائب الدنيا السبعة، ولها ترويج أكثر كبتراء، لها ترويج أكثر. بعدين احنا هون يعني البتراء فيها مواقع يعني جنبيها تحاكي الطبيعة أكثر، يعني الطبيعة أكثر، إنهم بيقعدوا بمنطقة رم جنب البتراء، بيقضوا بالليل يعني أوقات سمر وسهر، واللي بيحب يشوف يعني أجواء الصحراء وأجواء هذا كله بيساعد يعني. والترويج لها أكثر بتوقع من ناحية جرش يعني في المهرجان، أيام المهرجان كمان له ميزة يعني، لها ميزة يعني، ولها ناسها اللي يجوها يعني، وجرش محليا، وفي ناس بتحضر يعني خارجي يعني. بعدين احنا المواسم السياحية مواسم يعني، بالفترة هاي بتشوف عدد السياح أكثر، لأنه له جو حامي، له بارد، له يعني في يعني كون تنوع الفصول في بجرش، في ما يعني فيها ترويج، فيها يعني زوار، يعني في زوارها اللي بحبوا يجوها يعني. احنا في بعض الأوبجكت في متحف أثر جرش بيجي الزائر بفوتها دغري بيسأل عن مثلا تذاكر فخارية، هذا مخبره زائر قبليه انه في تذاكر فخاريه شوفها في متحف اثار جرش. في عندنا زائر اجى يشوف المعلقه برونزيه عليها زخرفه عليها، ففي يعني في شيء، في انطباع من الزائر سابق بيجي عليه الزوار يعني، عشان هيك يعني في لها خصوصيه جرش في من ناحيه الزوار.
ترميم مع معبد زيوس عفوا. معبد زيوس يعتبر من المعابد يعني يعني العظيمة بالنسبة للإمبراطورية الرومانية. كمان إنه معبد زيوس يعني تحس إنه كامل متكامل، يعني كل يعني الساحة، ساحة المعبد الصغير، المعبد الكبير، هذا والحجار الزخرفة اللي عليها، ديكورات هذه كلها بتميزه لمعبد زيوس. وانا يعني أنا دخلته لمعبد زيوس، يعني لقيته انه ترميمه يعني معبد كامل، يعني مش انه ناقصه شيء بسيط، يعني احجاره هي نفسها، هي اللي بنوا فيها هي نفسها. فبعتقد يعني من المعابد اللي يعني متميزه في موقع اثار جرش، وكونه يعني فيه قبو ومعروض فيه الحجاره اللي بني فيها معبد زيوس، ارتمس عفوا. انت بتحكي عن ارتمس؟ انا اشتغلت في معبد ارتمس في حفريه. معبد ارتمس معبد ضخم، كونه كمان انه فيه يعني في فاصل بين بشارع الاعمده، في فاصل بين الجزء الاسفل والجزء الاعلى. بس معبد ارتمس من المعابد الضخمه، فعلا من المعابد الضخمه اللي موجوده في المنطقه، معبد ارتمس. وكانت انا اشتغلت مع ريبورتو ترميم في اخر فتره، كانت عمليه ترميم للكنيسه، والكنيسه اللي تحت هذه تحت شارع الاعمده. وكان يعني حتى يعني طريقه الاعمده والتاجيات يعني كانت مميزه، ويعني ما كنت احكي لك، يعني مش عارفه كيف بدي اوصف لك، يعني من المعابد يعني الواسعه والضخمه، يعني ولها ميزتها في ناحيه الاثار الرومانيه يعني والبيزنطيه وهيك. بدي اقول المذبح هذا، يعني الاجزاء اللي مجزأه، المدرج اللي إلها الدرج، يعني عملت الدرج انه شيء واسعه، درجه ضيقه، لها معاني. والقناه اللي كانت موجوده في عند المذبح، هذا عند المذبح في اذا شفتها عند المكتب تحت هيك قبل المكتب، في قناه فخاريه كانت موجوده تمدها بالمي، يعني ديزاين كامل متكامل يعني بعد عارف أفسر انت. هو ذكر بشكل عام، هي في انه لما كيف بدي احكي لك، ذكرى في الموقع ذكريات كثير. فرحة الفريق، يعني المسؤول الفريق الأثري أو البعثة الأثرية، إنه لما يجي يلاقي شيء مميز فعلا، هذه يعني كمان حتى أنت بتشعر بشيء مميز، إنه أنت يعني كنت في البعثة هاي واستخرجت، يعني طلع معك شيء مميز في هي نحكي لك، اقول لك لما رممنا الكنيسه اللي تابعه لمعبد ارتمس، لما رفعوا هذه العتبه العليا، ومعنها يعني مع الونش، وظلوا نص ساعه وهو شيل وحط وهذا، واخر يقولوا اوه. كانت فعلا هذه مميزه، وفرق يعني حتى العمال مبسوطين، يعني انهم يعني انجزوا العمل وبشكل مرتب وحلو يعني. طبعا يعني انا بحب احكي لهم انه اذا ما اجيت على جرش راحت عليك فرصه كبيره انك تشوف مدينه متكامله، منظمه، مرممه، تقريبا ابنيتها شبه كامله. راحت عليك انك تشوف الديكورات، الاعمده، التاجيات بانواعها، الكورنثي، الايوني، يعني مدينه الالف عمود من المدن المميزه، يعني مدينه مميزه لازم يزوروها ناس مميزين.
يعني لازم يزوروها بأي أقرب فرصة، يعني لأنها يعني توجد انطباعات وذكريات لديهم، إنه انطباعات يعني جيدة، حلوة، إنهم زاروا المنطقة وما راح عليهم إشي يعني من كيف بدي أحكي لك. عبا.